السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نكملوا الجزء الثاني من إنشاء الجداول في الوورد. كما كتلاحظوا معنا في الجزء الأول كنا شفنا فيه إعدادات ديال كرياسيون. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا في الجزء الثاني إعدادات ديال ديسبوزيسيون. فديسبوزيسيون كتكون من الإعدادات التالية. أول حاجة عملية التحديد، فيمكن لنا نحدو سيلول كما كتلاحظوا معنا هاي تم التحديد ديالها، أو يمكن لنا نحدو كولون على هذا الشكل، او يمكن لنا نحدو اللين كما غادي تشوفوا معنا على هذا الشكل. يمكن لنا نحدو كذلك لو طابلو باكمله. هذه هي عملية التحديد. الان غادي ندوزو افيشي لو كادغياج. فلو كادغياج هما هاد لي بوردور اللي كتشوفوا وسط لو طابلو. فمثلا باش تشوفوا الفرق اللي كيحدثوا افيشي لو كادغياج، مثلا غادي ناخذوا ان ستيل بوغ لو طابلو. مثلا حنا خدينا هاد لو ستيل كما كتلاحظوا معنا، لي بوردور ما بقاوش يبانوا لينا كما كتشوفوا امامنا. لي بوردور ما بقاوش يبانوا. باش نشوفوا هاد لي بوردور كنرجعوا لديسبوزيسيون ونديروا افيشي لو كادغياج كما كتشوفوا امامنا باش يبان لينا لي سيلول. شاك سيلول تبان لينا بوحدها. الان غادي نرجعوا له الطابلو. اول حاجه الطابلو عادي. الان غادي نمروا لي بروبريتي ديال لو طابلو. فيما كتشوفوا معنا لي بروبريتي ديال لو طابلو، اول بروبريتي اللي هي طابلو كما كتشوفوا معنا، اللي هي لالينيومون ديال لو طابلو. فين بغيتو يكون لو طابلو، واش بغيتو لو طابلو يكون مايل لا غوش اولا يكون سونطري في لاباج ديالنا، او يكون ادغوات. هذا هي لالينيومون ديال لو طابلو. الان غادي نشوفوا لي لين. بالنسبه للينين كنشوفوا لا طاي ديال لينين كما تشوفوا. ها لا ميزور ديال لينين، مثلا لا ميزور ديال لينين عندنا هنايا 1.47 سنتيمتر. وكذلك لي كولون كذلك، لي كولون كذلك 2.69، ولي سيلول 2.69 كذلك. هنا تعطينا لا طاي ديال لي لين وديال لي كولون وديال لي سيلول كما كتشوفوا معنا في الصور. الان غادي نمشيو لسوبريمي. كما كتلاحظوا معنا في هذا سوبريمي، يمكن لينا نسوبريميو مثلا سيلول كما كتشوفوا معنا، ديبلاسي لي سيلول فيغ لو هو. يمكن لينا نسوبريميو سيلول كما كتلاحظوا معنا، لا سيلول سوبريمات. يمكن لينا نسوبريميو كولون، ولكن ديما تردوا البال فين حاطين لو كيرسور. مثلا انا حاط الكيرسور في هاد لا سيلول. يمكن لينا الان نسوبريميو كولون كما كتشوفوا معنا، لا كولون مشات ان كولون. يمكن لينا نسوبريميو كذلك اللين على هذا الشكل. لا لين ديال لاندي مشات مبقاتش كتبان. يمكن لينا كذلك نسوبريميو لو طابلو باكمله على هذا الشكل. كما تلاحظوا معنا لو طابلو سوبريمو. الان غادي ندوزو لي زانسيرسيون. كما كتشوفوا معنا لي زانسيرسيون ديال لي لين وديال لي كولون. عندنا انسيري او دوسي. الا بغينا نزيدو واحد لا لين فوق الجدول على الشكل التالي كما تشوفوا معنا لا لين زادت. يمكن لنا نزيدو كذلك اون با انسيري اون دوسو. يمكن لنا كذلك نزيدو انسيري ا غوش. يمكن لنا كذلك نزيدو ادغوات. فاي حاجه كتانسيها فهي كتكون بنفس لا طاي ديال لي سيلول اللي كانوا في الاول. الان غادي نمروا لفيزيوني لي سيلول. ما معنى فيزيوني لي سيلول؟ انا غادي نجمعوا جوج ديال لي سيلول في سيلول وحده كما غادي تشوفوا الان معنا في الصوره. غادي نقوم بعمليه تحديد جوج ديال لي سيلول على هذا الشكل. من بعد غادي نسيليكسيونو فيزيوني لي سيلول. كما كتشوفوا لي سيلول ولاو على شكل سيلول واحده. يمكن لنا ناخذ مجموعه ديال لي سيلول كما غتشوفوا، اون فيزيونيو لي سيلول ولاو عندنا على شكل خانه واحده. الان غادي نمروا الفراكسيوني لي سيلول. ما معنى فراكسيوني لي سيلول؟ فراكسيوني لي سيلول على اننا نقسموا سيلول وحده لي كولون ودي لين. مثلا ناخذ هاد لا سيلول هادي غنديرو فراكسيوني لي سيلول.
مثلا تيعطينا هاد لا سيلول هادي اللي كنا حاطين فيها الكرسور، شحال بغينا فيها ديال لي كورون وشحال بغينا فيها ديال ليني. فمثلا هاد لا سيلول بغيت فيها جوج ديال لي كورون وبغيت فيها جوج ديال لي لين كما غتشوفوا امامنا في الصوره. فكما كتلاحظوا معنا هي لا سيلول تقسمات لينا على جوج ديال لي كورون وجوج ديال لي لين. الان غادي نمروا لفراكسيوني لو طابلو. فراكسيوني لو طابلو، مثلا فراكسيوني لو طابلو ان الطابلو غادي يتفق علينا غادي يوليو فيه جوج ديال لي طابلو، ولكن مثلا ديما تردوا بالكم فين حاطين لو كيرسور ديالكم. مثلا انا نحط لو كيرسور ديالي هنا وندير فراكسيوني لو طابلو. كما كتلاحظوا لو طابلو ها هو تفرق لينا ولا عندنا جوج ديال لي طابلو، لا بروميير طابلو كما كتشوفوا امامنا ولا دوزيام طابلو. هذه هي فراكسيوني لو طابلو. الان غادي نمروا اجوستمون اوتوماتيكمون ديال لو طابلو، تعديل ديال الجدول. كما كتلاحظوا معنا فهو الجدول على الشكل التالي. الان غادي نديروا اجوستمون اوتوماتيك دو كونتوني. كما تلاحظوا معنا اجوستنا لنا لو طابلو ديالنا. الان اجوستي اوتوماتيكمون دو لا فونيتر كما كتشوفوا معنا في الصوره. واخر لا لارجور دو كولون فيكس كما كنلاحظوا معنا باش يبقى لنا لو كولون ديالنا فيكس. الان غادي نمروا لا هوتور و لارجور ديال لي كولون. كما كتلاحظوا معنا هادو هما لي ميزور ديال لي كولون ديالنا وديال ليني. مثلا عندنا هاد لا سيلول هادي الا بغينا نزيدو في لا هوتور ديالها كما كنشوفوا امامنا كتزاد في لا هوتور او العكس نزيدو في لا لارجور. يعني هنا تنشوفوا لا ميزور ديال كل سيلول. الان غادي ندوزو ديستريبيي لي لين و ديستريبيي لي كولون. بمعنى مثلا ملي غادي يكون عندنا واحد الفرق ما بين لي سيلول على هذا الشكل، منين غادي نديرو لا سيليكسيون على هاد جوج ديال لي كولون نديرو ديستريبيي لي لين كما كتشوفوا معنا. الان تيبان لكم الفرق انه تيعاود يديستريبي لنا لي كولون ديالنا. الان غادي نمروا لالينيومون ديال ليكريتور ديالنا. فمثلا هاد الساعات كما كتشوفوا معنا فالموقع ديالهم في لا سيلول الفوق في الوسط. الان مثلا هاد لا سيلول هادي غادي نبدلو ليها لالينيومون ديالها. غادي نديرو لالينيومون ديالها كما كتشوفوا معنا. لالينيومون ديالها هنايا سوبيريور اغوش، هنا في الميليو اغوش، هنا اون با اغوش. هنا كما تشوفوا معنا لالينيومون ديال ليكريتور ديالنا واحسن الينيومون اللي هو سونطري كما كتشوفوا معنا. الان غادي نسونطريو كاع لو كونتوني ديال لو طابلو ديالنا على هذا الشكل باش يكون واحد لو طابلو فيه واحد الشكل جميل. الان غادي نمروا لورينتاسيون دو تاكس، بمعنى الاتجاه ديال لو تاكس ديالنا. فمثلا لاندي غادي نسيليكسيونيو عليها. الان غادي نشوفوا لورينتاسيون دو تاكس. الان لورينتاسيون كتشونجا كتولي من الفوق للاسفل، الان من الاسفل للفوق، الان من اليسار اليمين، وهي لورينتاسيون العاديه اللي تنخدموا بها. الان غادي نمروا لا مارش دي سيلول كما كتشوفوا معنا. لا مارش كما كتشوفوا معنا لي مارش. مثلا عندنا هاد لا مارش ديال لي سيلول بار ديفو، يمكن لينا نزيدو في لي مارش كما كتشوفوا معنا. لا مارش ديال لي سيلول ها هي زادت. هنا لو طابلو هبط لينا لا دوزيام باج. هذه دونك هي لا مارج دو سيلول. الان غادي نمشيو للترياج. ما معنى الترياج؟ الترياج من ا جوسكا زد. دونك من ا جوسكا زد بمعنى اوردر كرواسونت كما كتشوفوا معنا. الا بغينا نديرو لو ترياج مثلا ديال هاد الايام غنديرو لها ترياج بار اوردر كرواسونت بمعنى كرواسونت.
تيولي جودي هو الاولاني، لاندي، ماردي، ميكرودي، سامودي وفوندغودي هو الاخير. هنا بار اوردر كرواسونت من ا جوسكا زد. الان غادي نديرو دي كرواسونت اللي هي من زد جوسكا ا. تولي فوندغودي هو الاولاني، سامودي، ميكرودي، ماردي، لاندي، جودي. هاد هاد الترياج هذا كنشوفوه بزاف في الهواتف ديالنا في لي كونطاك ديال التليفون. فلي كونطاك ديال التليفون ديالنا الاسماء فتيكونوا بار اوردر كرواسونت من ا جوسكا زد. الان غادي نمروا ريبيتي لين دونتيت. ما معنى لين دونتيت؟ كما كتشوفوا معنا هذا هو لين ديال لونتيت. فمثلا لين ديال لونتيت الا مشينا لا دوزيام باج وكملنا كان عندنا ان طابلو اللي هو كبير، هذاك لونتيت ما يبقاش نعاودو نكتبوه بيدينا انه يكريا الراسو يتصاوب. فمثلا لاحظوا معنا الان فغادي نقوم باضافه مجموعه ديال الاسطر. غادي تشوفوا معنا الفرق. غنسيليكسيونيو لا ريبيتي لين دون تيت. اي ما كتشوفوا معنا الان اكتيفي. منين غادي نضيفوا مجموعه من لين بما انه غادي يدوز لينا لا دوزيام باج. كما كتشوفوا معنا لين ديال لون تيت هو كيتكرر راسو كما كتشوفوا امامنا بلا ما نعاودو نكتبوه بيدينا. هذه هي ريبيتي لين دون تيت. الان غادي نمروا الكونفيرتير اون تكست لو طابلو ديالنا. لو طابلو ديالنا انه جميع لي بوردي اللي كتشوفوا وسط لو طابلو ما غاديش تبقى ان لو تكست غادي تكونفيرت، غادي يولي بحال ان تكست كما تشوفوا امامنا تولي على هذا الشكل. اخر اعدادات ديسبوزيسيون اللي هي فورميل. ففورميل كما غادي نشوفوا الان فهي كتضم مجموعه من لي كالكول الحسابات. هاد الحسابات غادي نخصصوا لهم حلقه خاصه ان شاء الله في لا فيديو المقبل ان شاء الله. كنشكركم على التعليقات ديالكم والاراء ديالكم في صفحه الفيسبوك. اللي مازال ما انضمش لينا انضم لينا على صفحه الفيسبوك اللي غادي توجدوا الرابط ديالها اسفل هذا الفيديو. وما تنساوش لايك الفيديو وسبسكرايب للقناه وشكرا.